السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنتابع تعليمنا على جوجل شيت. ده ملف جوجل شيت أو دورات تدريبية. هنا في عندنا الشيتس اللي عندنا. ادي الشيت اللي موجود، الليستة القائمة اللي موجودة من تحت دي في حاجة اسمها دوبليكيت. لو ضغطت عليها يبقى في ملف تاني. ادي بقوا هنا في ملفين، ولو انت ضغطت تاني كده في كوبي تو لو انت عايز تحفظها الشيت ده تعمله لنيو شيت او من اكزيستنج شيت تنسخه ليه. وفي لو دوست عليها كده رينيم بحيث ان انت تدخل الاسم اللي انت عاوزه. مثلا في عندها هنا في الليسته اللي موجوده هتلاقي هنا في تشينج كولر. لو ضغطت عليها كده هتلاقي ان انت تقدر تغير اللون للشيت اللي موجودين قدامك. ادي هنا مثلا لون تاني change color. اللون ده مثلا بقى كل شيت ليه لون. في لو ضغطنا على الليست تاني في حاجة اسمها هنا hide sheet، ان انت عايز تخفي الشيت اللي موجود ده. يعني لو عملت ده كده مثلا قلت له hide sheet الشيت ده اختفى. طب انا عايز اظهره تاني ازاي؟ بيبقى في عندي هنا في فوق في القائمة اللي موجودة هنا view هتلاقي في هنا hidden sheet، وتيجي ده الشيت الوحيد اللي هو اختفى. لو ضغطنا عليه تاني هيظهر. وفي طبعا موف رايت لو انت عايز تجيبه اليمين. طبعا انت ممكن تجيبها من القائمة. ادي موف رايت يجي هنا على اليمين، او حتى ان انت تيجي هنا وتسحبه كده سواء يمين او سواء شمال. في على اليمين هنا على تحت كده في حاجه اسمها اكسبلور. الاكسبلور دي بتساعدك. يعني مثلا لو انا جيت هنا عملت كده هتلاقي اوتوماتيكلي هنا في حاجه اسمها صم، وكمان بقيت اللي هو المينيمم ايه والماكسيمم ايه والكاونت بتاعه ايه والكاونت نمبرز والافريج كمان المتوسط بتاعه. لو انت جيت بقى عند الاكسبلور ده وضغطت عليها هيدي لك ادي شويه المؤشرات او اللي هو المجاميع اللي موجوده ديت. وفي كمان تحت هنا هتلاقي كمان عامل لك شارت او رسم بياني اللي انت مظلله اللي هو فبراير. وكمان ادي دوت اعمده. وفي كمان لو انت خط، ولو انت كمان في حاجه من دي عجبتك ان انت عايز تطلعها بره هتضغط عليه كده بس وتطلعها بره. الشارت هيبقى قدامك كده. لو جيت هنا مثلا عايز تسال سؤال هتيجي تقول له مثلا صم يناير مثلا وانتر، هيروح هو يعمل لك مجموع بتاع شهر يناير. ادي 118 ادي المعادله اللي هو كتبها لك. ده الانسر للسؤال بتاعك. ممكن طبعا اسئله تانية بحيث ان انت لو الداتا عندك كتير قوي ومش مش عارف تدور عليها، انت بس مجرد تساله السؤال هيجاوب لك عليه. نشيل الرسم البياني ده، نروح عند فايل. هنا هتلاقي فيه طبعا اوبن، احنا قلنا اتكلمنا عليها قبل كده، سواء تفتح الملفات من جوجل درايف او من الجهاز عندك. وفي امبورت انت ممكن اصلا تستورد مثلا ورقه من ملف تاني. انت لو دوست له امبورت كده هيقول لك انت عايز تعمل امبورت منين. افترضنا انا عايز من الدورات التدريبيه ديت الفايل ده، عايز اخد الشيت دي واقول له انسيرت. انت عايزه كرييت نيو سبريد شيت ورقه ملف جديد، ولا عايز جوه الشيتس ده؟ هتقول له نيو شيتس بس كده وتقول له امبورت داتا. هتلاقيه زودهولك هنا بقت ايه. ادي الدورات اللي موجوده وادي الشيت اللي احنا جبناه لسه دلوقتي امبورت من ملف تاني. وبرده في فايل هنا ميك كوبي لو انت عايز تاخد كوبي من الملف دوت. وفي شير اتكلمنا عليها ان انت لو عايز تعمل شير مع حد تاني، لو عايز تبعته ايميل. وهنا لو عايز تعمله داونلود بالصيغه سواء بصيغه اكسل او بي دي اف او اي صيغه اللي قدامنا دول. ولو انت عايز تعمل له رينيم اول ما تدوس على رينيم هيطلع فوق هنا بحيث لو عايز تغير اسم الملف اللي قدامنا. وفي موف برضو لو انت عايز توديه في مكان تاني سواء جوجل درايف او مكان تاني. وموف تراش لو انت عايز تمسحه. وفي فيرجن هيستوري لو انت مسجل الفيرجنز اللي موجوده عندك. لو انت ضغطت عليها هتقول لك سي فيرجن هيستوري كده. ادي اتسجلت في الوقت ده وفي الوقت ده. كل فيرجن اتسجل هتلاقيه ظاهر قدامك. لو انت عملت فايل وفي الديتيلز هيدي لك ديتيلز على الملف ده، مين اللي سجله امتى ومتسجل فين بالظبط اللوكيشن بتاعه. وهنا في السيتنج لو انت عايز هو موجود هنا اللوكال يونايتد ستيتس لو انت عايز تغير البلد. ولو انت كمان عايز تغير اللغه بتاعت الشيت نفسه بدل ما تظهر كده بالانجليزي باللغه اللي هي تناسبك
انت تشتغل عليها، والسيف سيتنجز هتحفظ معاك. في عندنا edit، دي اللي هي اندو ريدو، اللي هي كات وكوبي وبيست، اي حاجه من دي. طبعا انت ممكن تاخد اختصارات اللي هي على اليمين، او ان انت تشتغل من هنا او تعمل لها ديليت. يعني لو افترضنا ان انا عايز اعمل دول كده، قلت له edit وكوبي، هاجي هنا بس ادي edit تاني، هعمل له يا اما بيست يا اما بيست سبيشال. لو بيست هيحفظها كلها بكل تنسيقها، وبيست سبيشال لو انت عايز فاليوز بقيم بس او فورمات بس او اي حاجه من دي اللي هو اسمه اللصق الخاص. ادي مثلا عملنا بيست اهو. لو جيت هنا برضو لو حاجه عايز تعمل له ديليت، هنا حتى بيقول لك ايه رو كولوم شيفت اب شيفت داون، برضو ان انت تقدر تعمل له ديليت سواء من الكيبورد او سواء من القائمه اللي موجوده. وفاين اند ريبليس لو انت بتدور على قيمه معينه جوه الملف بتاعك. ادي السيلز اللي احنا نسخناها. لو جيت عليها كده edit مثلا، قلت له هنا delete وسيل شيفت اب، هيمسحها في خلايا فاضيه هتطلع مكانها. في عندنا الفيو هنا شو زي ما احنا قلنا قبل كده، لو في حد هيدن شيتس هتظهر، لو انت عايز شو كمان ايه البارز اللي تظهر معاك. وهنا لو عايز تعمل فريز، بحيث ان لو في ملفات كتيره بتعمل تجميد سواء للصف او للعمود، لو انت عملت له تجميد للاول كل ما تنزل تحت هيتجمد. انت لو مثلا عملت كده ادي الدورات التدريبيه، لو نزلت مش هتلاقي فيه الدورات التدريبيه موجوده. لكن لو انا جيت عملت هنا وقلت له فيو وجيت قلت له فريز اللي هو رو 1، هيجي ينزل كده هتلاقي العنوان ما نزلش معاه. وبرضه نفس العمليه مع العمود. هنا لو عايز تعمل جروب او مجموعات، وهنا لو عايز تزود الزوم او تقلله، احنا عاملينه على 125. ولو عملت فول سكرين ان انت بالشاشه كامله، لو عملتها كده هيفتح لك الشاشه كده يشيل البارز دي. لو انت عملت بس اسكيب هترجع تاني للرؤيه الاولانيه. في عندنا هنا insert، لو انت عايز تضيف سيلز، لو عايز تضيف صفوف، عايز تضيف اعمده، عايز تضيف شيت ممكن من تحت او من هنا، عايز تضيف شارت. لو انت دوست هنا مثلا قلت له عايز اضيف شارت، هتظلل بس الحاجه اللي انت عايز تعملها تشارت. مثلا ادي الجدول اللي احنا عاملينه، هنيجي على insert ونعمل شارت او رسم بياني، هيضيف لنا ادي الشارت اللي موجود. الشارت اللي قدامنا تقدر تغير فيه زي ما انت عاوز. لو دوست هنا كده هيفتح لك انت عايز تغير ايه، ادي الكلام بتاعه. وادي كمان اللي هو لو انت عايز تغير هنا سواء باللون، ادي بولد مثلا، عايز تغير الكالرز مثلا تغيره، عايز تعمل هنا كمان سويتش روز او كولومز، من هنا هتضغط بس ايه هيغير لك ما بين، يبدل ما بين الاعمده والصفوف. عايز تشيلها تاني تيجي تضغط عليه كده. الرسم البياني ده تقدر انت تعمل له سواء edit او سواء delete او سواء كمان تعمل له داونلود في صورة او PDF. وممكن كمان تعمل له كوبي. تقدر انت تتحكم في الشارت او الرسم البياني اللي انت دخلته. وفي قائمة insert pivot table لو انت عايز تعمل pivot table. وفي لو عايز تدخل صورة سواء تدخلها اونلاين او من جهازك. ولو عايز كمان تعمل رسم وبعد كده تدخلها كصورة، مثلا لو احنا جينا هنا شلنا الشارت ده ادي delete شارت، وجينا هنا مثلا قلنا له insert، مثلا انا عايز اعمل له درو، ان انا عايز ارسم حاجه وادخلها بسرعه. هنا ادي الشيب اللي موجود ده، انا عايز الشكل ده مثلا، واقول له بس سيف وكلوز، هيدخل هتلاقي الشكل موجود هنا. تقدر تعمل له دراج او تعمل له سايز، او ممكن كمان ان انت تمسحه او تيجي تعدل فيه. في قائمه insert دي الفانكشنز اللي موجودين. ادي الدوال اللي موجوده، هو مقسمها هنا، ممكن تدخلها من الفانكشن هنا، او ممكن كمان عندك ادي لو انت جيت هنا ادي الفانكشنز او الدوال موجوده كلها، وهو حاطط لك فوق اللي مستخدمه بطريقه كبيره او اعتياديه. ودي بقيه الطرائق مقسمه، دي اول كل مره واحده او متقسمه حسب الكاتيجوري بتاعتها. لو احنا مثلا اخترنا صم، هيقول لك صم بس ليه، هنقول له بس لدول كده وانتر. ادي عمل لنا مجموع يناير دي كلها. وطبعا لو احنا سحبناها هيجيب لك بقيه المجاميع اللي موجوده. في حاجه اسمها هنا insert طبعا اللينك. انت لو جيت هنا اللينك برضو احنا يمكن اتكلمنا فيه، ممكن تدوس عليه باللينك من هنا او تدوس تدخله لينك من هنا.
وفي حاجه اسمها تشيك بوكس. انت ممكن تيجي هنا مثلا تقول له انا عايز اعمل تشيك بوكس، ادي انسيرت تشيك بوكس. تشيك بوكس مثلا افترض ان انا مثلا عايز نقول هنا تم مثلا ولا حاجه، هو تم ولا ما تمش. ادي التشيك بوكس، تقدر انت تعمل الداتا. وطبعا انت لو جيت هنا دي بتبقى ترو. لو احنا عملنا كده ادي بقى المكان ده كله تشيك بوكس، ممكن ديت او ديت تقدر ان انت آه، تحط الداتا فيها وفقا للبيانات اللي انت عاوزها. وفي كمان هنا insert، في دروب داون لستة تختار منها، هيجي يقول لك الليستة اللي انت عايز تدخلها ايه. add another item لو انت عايز كمان تعمل عنصر تاني. هتيجي هنا هتلاقي في لستة تقدر تختار منها. لو انت عايز تعمل طبعا كل ده يبقى لستة نفس الليستة اللي انت مختارها، تيجي بس تعمل له دراج كده، بقت عندك كل ده تقدر تغير فيه وفقا للليستة اللي انت عاملها. ولو رحت على insert تاني هتلاقي فيه حاجة اسمها smart chips، ان انت ممكن بيبول ان انت تشاركوا معاك، او ملفات معينة ان انت تحطها هنا وترجع لها تاني، او كمان كالندر events لو في احداث معينة، وكومنت انت لو عايز تزود كومنت واحنا اتكلمنا عليها في الفيديو السابق. ولو في نوتس لو انت عايز تضيف نوتس هنا، لو عايز تكتب هنا مثلا ملحوظة، اول ما تدوس هنا هتلاقي يفتح لك الملحوظة اللي انت عاملها على السيل اللي موجودة ديت. في قائمة فورمات ثيمز معين انت عايز تختاره بالاشكال ادي اللي موجودة قدامنا. لو رحت برضو فورمات تاني ادي الدايركشن ان انت عايز الشيت نفسه من رايت لليفت او ليفت رايت، من اليمين للشمال او من الشمال لليمين. ولو انت عندك ارقام دي كلها كل التنسيقات الارقام اللي موجودة، وادي التكست وادي الالاينمنت بتاعت المحاذاة يمين شمال او فوق وتحت. وهنا كمان لو انت عايز تضم الحاجة جوه سيل معينة، وادي الروتيشن ان انت ممكن تبقى عمودية او افقية. وادي الفونت سايز اللي هو حجم الخط، وعايز تعمل ميرج للسيلز. وفي كونديشنال فورماتنج لو انت عايز تعمل تنسيق مشروط. والترنيت كولرز او الوان ادي لو احنا ضغطنا عليها هتلاقي ادي الالوان. هو الجدول فيه هيدر لو انت عايز تغير الالوان بتاعته ادي تنسيقات جاهزة تقدر تغير فيها، يا اما كانسل يا اما دان. وكمان هو عامل لك هنا ادي اللونين اللي بيتحكم فيهم، ممكن تتغير مجرد لو مش عاجبك اللون اللي فوق انت تغير اللونين دول باللون اللي انت عاوزه. ادي الهيدر مثلا اللون ده، وده بدل ما يبقى انا عايزينه مثلا دوت وما بين اللون ده هيتغير معاك بالشكل دوت. وده اعمل له دان ادي اتغير معاك الالوان. دي قائمة فورمات تقدر تغير فيها. وفي عندك قائمة الداتا لو انت عايز تعمل كرييت فلتر، لو انت عايز تعمل سورتنج للشيت نفسه سواء تنازلي او تصاعدي. لو عاوز تضيف سلايزر، وادي كمان لو عايز تعمل بروتكت للشيتس اللي قدامك. انت لو ضغطت على البروتكت للشيتس ده عملت كده هتلاقي فيه هنا اد شيت رينج ايه اللي انت عايز تحميها. مثلا افترضنا عايزين الرينج ده كله او الشيت معين اللي هو الشيت ده او الشيت التاني ده مثلا الدورات، وانت عايز ايه منه set permissions. هتقول له انا بس اللي محدش يقدر يغير restrict وكان edit، محدش يعرف يغير في غيري انا بس، او custom ممكن انا او حد تاني ان انا اضيفه معايا. واقول له بس done محدش يقدر يغير فيه، حتى لو انا عملت له شيرنج محدش هيعرف يغير في الشيت دي او الورقة دي غيري انا. لو انت جيت هنا عند البرنت عشان تطبع، لو دوست عليه كده هيفتح لك ادي الصفحة لو انت عايز تطبعها. لو هي بورتريت لو كتابة كتير ممكن تخليها لاندسكيب اللي هي الورقة بالعرض او بالطول. وكمان انت هتعمل كام في المية منها. مثلا افترضنا دي بقت 150. بص انت لو عايز تكبرها اكتر من الشكل هيبقى معناه 150% كبرت معاك بالطريقه ديت. ودي الهوامش ده النورمال، لو انت عملت نارو هيضيق الهوامش شويه. لما احنا كبرناها في بيانات مش موجوده هنعملها بس لاندسكيب هيطبعها لك ادي كده عرضيه. وكمان في فورمات لو انت شو جريد لاينز ادي الخطوط اللي احنا عاملينها. وشو نوتس لو انت عامل ادي النوتس اللي احنا موجوده ادي لو انت عايز تظهرها.
مش عايز تظهرها مش هتدوس عليها. وده ترتيب طباعة الورقة. وكمان لو عايز تعمل للصفحة page number هديلك ترقيم للصفحة، وكمان العنوان بتاعها زي ما كده موجود هنا. دي دورات تطبيقية هتلاقي ظاهر هنا عندنا. ولو شيت نيم عايز كمان ان هو يظهره اللي احنا كاتبينه. ولو current date ادي الديت بتاع النهاردة. لو احنا عملنا كده هتظهر قدامك ادي فوق اهو الشيت نفسه، وادي الديت اللي موجود، وادي اسم الشيت اللي احنا او الورقة اللي احنا كنا شغالين فيها. لو عملت كمان current time هديلك ادي الوقت، كبرناها شوية، ادي الوقت تحت التاريخ والوقت كمان طبعت الساعة كام. طبعا انت هتقول له نيكست وهتختار البرينتر اللي هتطبع منه وتيجي وبعدين تطبعه. وانا اتوقف هنا النهارده. لو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، لو مش مشتركين اشتركوا عشان يجيلكم كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.